دي العمارة يا جماعة، مدخل العمارة. اسانسير، الشقة في الدور الثاني والاسانسير. بسم الله. طبعا صاحب الشقة جاب لسه اشترى تكييفات. التكييفات ديت وقفوا عليها هنا، التكييفات ديت ب 4500 ليرة، وكل واحد هنا يعني كل واحد من التكييف هنا 450 ليرة. بس ما شاء الله تكييف جبار، حاجة كده يجيب الهواء الساقع، حاجة حلوة. ودي بعد كده ايه، غرفة الأطفال زي ما احنا شايفينها، كل حاجة جديدة. وطبعا من غرفة الأطفال خلينا نشوف الشارع. طبعا ايه شايفة البحر، بس احنا دلوقتي هنشوف البحر أفضل. طبعا غرفة النوم اهي. وطبعا برضو البحر هنا. الحمام. عايز اقول على حاجه مهمه جدا، المالك بما انه هو يعني كويتي، فطبعا اتصرف على القعده ديت، غير الافرنج. القعده ديت كلفته 1800، وطبعا ركب السخن والبارد زي ما احنا شايفين. دلوقتي يلا نشوف الصاله. الصاله ما شاء الله واسعه زي ما احنا شايفين. شوفوا بقى منظر البحر الجميل اهو. زي ما احنا شايفين ديت المستشفى، مستشفى ايوب، مستشفى حكومية. وطبعا جنبيها بنزينة. الشارع اهو. ما شاء الله انا دخلت شقق كتير، لكن الشقة ديت حاسس براحة نفسية جميلة جدا. دلوقتي يلا نشوف المطبخ. على فكرة كل حاجة جديدة، حتى التلاجة شايفين كل حاجة جديدة. المالك هيبيع الشقة بالعفش. البلكونة بتاعت المطبخ برضو منظر البحر الجميل. وعلى فكرة عايز اقول لكم على حاجة، طبعا هنا هيكون في المترو. المترو هيخش من قدام الشقة، فبعد ما المترو يركب ان شاء الله سعر الشقة هيزداد جدا. السلام عليكم. ثواني اوطي بس التلفزيون. اتمنى تكونوا بخير ان شاء الله، واقدر اقول علي جمال رجع تاني يجيب لكم احسن الفرص في تركيا ان شاء الله. الشقه ديت مساحتها 110 متر زي ما انتم شايفين، ما شاء الله كبيره، غرفتين وصاله وحمام ومطبخ زي ما احنا شايفين. منظر البحر الجميل. خلينا بس في المميزات وخلينا في سعرها. اول حاجه بالنسبه للمميزات ما شاء الله المترو داخل، فبعد كده السعر اللي انتوا هتسمعوه دلوقتي اللي هتتبسطوا منه هيتضاعف بعد كده، هتبقى لقطه. دي حاجه. تاني حاجه في اسانسير في العماره، الشقه في الدور الثاني وفيها اسانسير. تالت حاجه السعر. انتوا عارفين السعر كم؟ لما الملك كلمني، الملك من الكويت عربي، يا بختكم. تعرفوا ليه؟ من عربي العربي تقدروا تاخدوا الطابو في نفس اليوم، لكن لو من عربي التركي تستنوا كذا يوم، لكن من عربي العربي تاخدوا الطابو في نفس اليوم الحمد لله. شوف الملك لما كلمني قال لي يا علي شقتي 110 متر، فوق الدور اللي فوقيه على طول الشقه 75 متر، الراجل عايز يبيعها قال لي على 550,000.
قلت له طب انت عايز تبيعها بكام؟ قال لي على 500,000. قلت له طب تسمع نصيحه اخوك الصغير علي؟ قال لي اتفضل. قلت له بص، انت عايز تبيعها، الناس عايزه الحاجه اللقطه. قعدت اقنع فيه اقنع فيه، قال لي النهائي 410,000 ليره. طبعا دي فرصه كبيره جدا، الدولار دلوقتي عالي، دي في فرصه كبيره، تعتبر الشقه ديت رخيصه. بما اني انا خبير في العقارات انا بقول لكم الشقه ما شاء الله فرصه. فنقطه كمان جميله جدا، قال لي علي انا عندي بالعربيه بتاعتي، بركن العربيه قدام بيتي، اروح لامنو السوق المصري 8 دقائق، مسجد السلطان ايوب 3 دقائق. ميزه كبيره جدا، انت في وسط اسطنبول. اتمنى ان شاء الله اشوفكم قريب عشان تشوفوا الفرصه الجميله دي. دلوقتي ده المبنى بتاع الشقه اهو نازل. انا هصور لكم لغايه ما اطلع للشارع العربيات. في سوبر ماركت كبير اهو على نص الشارع. دلوقتي احنا داخلين على الشارع. في مدرسة زي ما احنا شايفين قدامنا هنا، ديت مدرسة ودي مستشفى. مستشفى اهي، مستشفى ايوب. وده شارع العربيات. وطبعا لما نخرج كمان هيكون في بنزينة على شمالي. دي المستشفى. والبنزينة، البنزينة هناك اهي. وموقف الاتوبيسات والعربيات. شايفين الاتوبيس اللي هناك وقف ازاي؟ واقف فين؟ شايفين؟ ده موقف الاتوبيسات هناك، وميكروباصات صغيرة بتروح لكل مكان. بسم الله الرحمن الرحيم. أنا أخوكم العربي من العراق الشقيق. جيت تركيا ما أعرف كل شيء وما أندل كل شيء، من واحد لواحد أبو تاكسيات، واحد يوديني على واحد وواحد يوديني على فلان فندق، وشلع قلبي لحد ما اتصلت بعلي جمال أخونا المصري. جانا قبل الطيران من الصبح وجاب لنا فندق بسعر كويس مناسب وخلف الله عليه، وما قصر ويانا وشال وياي الجناطاني وعائلتي 4 نفرات. زين لما علي جمال انا كان انتهت بتركيا. المنقذ الوحيد لاخواننا العرب في تركيا علي جمال، واللي ما رديتوه اتصاله موجود وفيسه موجود وانترنته موجود. اخونا العزيز علي جمال الله يحفظه ويخليه لكل عربي يجي تركيا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحب أتكلم عن تجربتي الشخصية مع أستاذ علي جمال في شراء عقار في تركيا. وأستاذ علي جمال قدر يلقى لي عقار جدا بسعر جدا رخيص ومميز. الموقع المميز اللي كان في ينيكابي على البحر مباشرة،
وشقة جدا نظيفة والحمد لله وشكر الطابو سليم، وقدرنا نكمل المعاملة وما تركني إلى انتهى الطابو. وأحب أنه أنصح كل الناس العرب اللي يحبون يشترون عقار في تركيا، طابو نظيف واستلام نظيف ومعاملة نظيفة، يتواصلون مع الأستاذ علي جمال. وشكرا. مع خالد الصاعبي من المدينة المنورة. علي جمال الحقيقة يعني جميل جدا، وجدت من الثقة، لا يبحث عن المال، يبحث عن أهم شيء يعني يوصل الناس، يعني رجل يعني مهما تكلمنا فيه رجل جميل، رجل يعني يهمه مصلحة الشخص اللي يجي قبل لا تهمه مصلحته هو في ما يبحث عنه. والله يوفقه الحقيقة، وأنا أنصح التعامل معه جدا. علي راقي وإنسان يخاف الله ويبحث عن الأجود. يعني الحقيقة رحنا معاه لزراعة الشعر كمان. الحقيقة يعني أنا أنصح بالتعامل معه لأنه يبحث عن الجودة، والدرجة الثانية يبحث عن السعر، وهو له وضع يعني خاص هنا، وأسأل الله أن يبارك فيه. وأنصح بالتعامل معه جدا يعني الحقيقة، ويعني حتى لو الفهم برضه أسعاره جودة. والله يوفقك إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا راح أحكي تجربتي الشخصية مع الأستاذ علي جمال من حيث إيجار العقار. كنت في بغداد، كانت عندي مشكلة أنا وأسرتي في كيفية إيجاد سكن، وهاي مشكلة عويصة عند كل سائح يحب يجي إلى تركيا وتحديدا إلى اسطنبول. تعاملت مع كثير من أهل العقارات. اللي أريد اللي يميز علي جمال برأيي الشخصي، الفيديوهات الدزاها والصور هي نفس الميجات اللي لقيتها على أرض الواقع. هاي مسألة. المسألة المهمة الأخرى، الشخص لقيته الساعة 8 الصبح من اجيت من المطار، انطاني موعد 8 الصبح ولقيته 8 الصبح، وهذا يعني ميزة تحسب له لأنه دقة بالمواعيد. لقيته منتظرني رجل. والمسألة الثالثة والمهمة 3 خطوط تحت المهمة، بأنه السعر مناسب. أوجد لي الشقة لمدة شهرين تقريبا، وأكو خدمات ما بعد الإيجار والشقق، اللي هو يسأل بين فترة وأخرى عليك شنو الحاجات اللي تحتاج، شنو المشاكل، اللي سكنك مريح لا ما مريح. يحاول يتواصل ويا أبو الملك باعتباره هو يحكي لغة تركية ولغة إنجليزية واللغة العربية. أنصح بكل من يشاهدني بأنه يتعامل مع الأستاذ علي جمال، لأنه إنسان محترم وصاحب موقف وجاد في عمله ومناسب بالأسعار. تحياتي لكل المتابعين، شكرا جزيلا. السلام عليكم. أنا الأخ مهند من بغداد. أنا جيت اسطنبول قبل عدة أيام، وكان في استقبالي الأخ علي جمال، وكان استقباله أكثر من رائع. أنا زرت اسطنبول أكثر من مرة، لكن هذه المرة كانت الأفضل بسبب إنه الأخ علي جمال وفر لي شقة سوبر ديلوكس بسعر أكثر من مناسب، أفضل منطقة مناسبة. بصراحة أنا يعني حسيت بالارتياح كثير مع الأخ علي جمال، هو صار صديقي يعني. أنا أنصح كل الأشخاص اللي يحبون يجون إلى تركيا في الشراء أو البيع أو الإيجار مع الأخ علي جمال. للجميع الراغبين في الاستثمار وكذلك السياحة في اسطنبول، فقط الاتصال بالأخ علي جمال المتواجد هنا في خدمة المواطنين كافة من بيع وشراء وسياحة وإيجار وسياحة في اسطنبول. هذا الرجل لديه من الأمانة والإخلاص والوفاء الكثير لما لمسته خلال هذه 25 يوم الموجود أنا فيها في اسطنبول، من خلال أنا تعاملي معه بإيجار إحدى الشقق الجميلة جدا وفي قرب في منطقة السلطان أحمد والقرب من الجامع الأزرق، وكذلك من التعامل الصريح والمميز ما بينه وبين الآخرين وما بينه وبيني أنا شخصيا، وكذلك لديه صراحة كبيرة جدا في التعامل. حتى وأنا كنت في بريطانيا عندما أرسل لي فيديو للشقة، نفس الشقة التي أرسلها لي هي نفس التي أسكن بها حاليا. نصيحتي للجميع لمن لديه
نية الاستثمار وكذلك البيع والشراء وحتى الإيجار الاتصال بالأخ علي جمال في اسطنبول. علي جمال، اسطنبول، تركيا. مع السلامة.